ايوه، انا كل سنه بنزل وبشتري علبه مشكله زيك، وعمري ما جربت او فكرت ان انا اعملها في البيت. بس السنه دي قلت وايه المانع ان انا اجرب، يمكن تطلع اوفر وكمان احلى. جبت السوداني اللي انتوا شايفينه معايا دوت. بس قبل ما نبدا في فيديو النهارده صلوا على حبيبي وشفيعي رسول الله، ونبدا مع بعض ونقول بسم الله. اول حاجه معايا ببتدي ان انا احضر الادوات بتاعتنا. اي ادوات النهارده هنستخدمها لازم تبقى فيها طبقه من الزيت، لان المشكله عندنا هنا ان السكر يمسك في الادوات اللي احنا هنشتغل بيها. فانت بتجيبي بقى اي حاجه هتشتغلي بيها هتعملي لها طبقه من الزيت زي ما انا بعمل كده بالظبط. وبعد كده نروح على الخطوه التانية. معايا ايه؟ معايا سوداني. السوداني اللي معايا ده يا جماعه، او الفول السوداني، عشان في ناس بتزعل قوي لما بقول سوداني. الفول السوداني اللي معايا ده بيكون محمص. يعني ما تجيبيش السوداني اللي الابيض اللي مش متحمص، لا انا عايزاه محمص. بتضيفي كوبايتين كبار. انا هنا مش بحمصه خالص، انا يا دوبك بفقد منه الرطوبه اللي فيه. انا عايزاكي لما تمسكي حبه كده من الفول السوداني ده تلاقيهم بقوا دفيوا كده في ايدك، تقفلي عليهم النار خالص. بعد كده بروح عندي في طاسه او حله، اي حاجه عايزه تشتغلي فيها. بتضيفي نص كوبايه من الميه، عليها كوبايه واحده بس كبيره من السكر. حلو كده، ده حلو قوي كده، وموفره لحد دلوقتي، موفره الى حد ما يعني. بترفعي السكر والميه دول على النار، تفضلي تقلبي فيهم. بس عايزه اقولك على حاجه عشان ابقى صريحه معاكي، الخطوه دي بتاخد معاكي وقت شويه لحد لما توصلي للمرحله دي. احنا في مرحله بنكرمل السكر. بضيف عليهم معلقه كبيره من الفانيليا السايله، وكمان بضيف عليهم عسل الكلوكوز. هتضيفي قد ايه من عسل الكلوكوز؟ معلقتين كبار. كمان بتضيفي معلقه كبيره من ميه الورد. انا بجيب لكم الطريقه الصحيحه اللي هي تاكليها في البيت زي ما بتاكليها في بره بالظبط. يعني انا مش عايزاكي تضيفي إيه سكر مكرمل على فول سوداني وخلاص، لا انا بجيب لك الطريقه الصح يعني. بعد كده بتجيبي طرف المعلقه الصغيره خالص، تضيفي ملح ليمون، وممكن كمان تضيفي نص ليمونه لو انت ما عندكيش ملح ليمون. بعد ما اللون العسل او السكر اللي معانا يوصل للمرحله دي، تنزلي بالسوداني على طول او الفول السوداني على طول، وتقليبه في التانية. والنار هنا بتبقى على الهادي خالص. في الوقت دوت انت محتاجه السرعه في الاداء. ليه؟ لان دي بتمسك بسرعه في بعضها. بتكوني محضره حاجتك، واوعي تستخدمي ايدك في الفرد، لان هي يعني عايزه اقولك بتبقى سخنه جدا جدا جدا. تعملي زي ما انا بعمل كده، وتحاولي ان انت ترققيها علشان تطلع مقرمشه معاكي كده وحلوه. يا دوبك انت بتفرديها من هنا، وفي نفس الوقت تروحي بقى جايباها ومقطعاها. انت هنا بتقطعي اللي انت عايزاه، عايزه تعمليها بالطول بالعرض، عايزه تعمليها قطع صغيره قطع كبيره، زي ما تحبي. انت بتجربي وانا كمان كنت بجرب. بعد ما بتخلص معايا بالشكل ده، وانا بقى ما صبرتش عليها، انا سبتها يعني قولوا ساعه، لان انا مستعجله عايزه اشوف النهايه هتبقى وكانت المفاجأة. عارفين بقى انتوا هتسمعوا صوت القرمشة ده في اخر الفيديو معايا دلوقتي. بس عايزة اقول لكم ان هي، انا مش عايزة اقول ان هي زي اللي احنا بنشتريها من بره، هي احلى بكتير جدا جدا من اللي احنا بنشتريها من بره. وقرمشة بقى سوبر قرمشة. لو وصلتوا معايا لحد هنا اعملوا للفيديو لايك كتير وشير كتير. اشوفكم بكرة ان شاء الله في وصفة جديدة مع مطبخ نشوى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.